Helen was found in bed with a large knife in her neck. Officials say the girl's parents were asleep during the incident. السلام عليكم، معكم مكولي. إذا كنت أول مرة تشوف قناتي فأنا أنزل قصص واقعية ومواضيع مثيرة اهتمام، فإذا كنت تحب هذا النوع من الفيديوهات لا تنسى تضغط على زر السبسكرايب الموجود تحت الفيديو وتفعل زر التنبيهات. يلا نبدأ. قبل لا نبدا قصه اليوم، في مسابقه مشتركه بيني وبين جيمر سناك، واللي هي عباره عن جيف اواي لثلاث جوائز. الجائزه الاولى بلاي ستيشن 5، والثانيه اكسسوارات، والثالثه بطايق جيفت كارد. شروط المسابقه جدا سهله، الكل يقدر يسويها، واللي هي عباره عن فولو لحسابي وحساب جيمر سناك بالانستغرام، وراح تحصلون البوست اللي موجود على الشاشه. فقط اللي تقدر تسويه هو 3 منشن تحت البوست، وكل ما زدت المنشن تزيد فرصتك للربح، لان الموقع اللي راح نحط فيه المسابقه الكمبيوتر راح ياخذ عشوائي، فلما انت تكون كاتب كذا كومنت تكون فرصتك للربح اكثر. فبس، والحين خلونا نبدا بقصه اليوم. تخيلوا معي انكم تقضون يوم عادي، وفي اخر الليل كل واحد منكم يمسك تلفونه ويقعد يقلب بين مواقع التواصل الاجتماعي بشكل روتيني، وفجأة يطلع لك بتيك توك مقطع لأحد المشاهير اللي تتابعهم. المقطع مثير للتساؤلات، ثلج ابيض ودمية غرقانة بسائل لونه احمر. تظن لأول وهلة انه ترند جديد بتيك توك وتنام بدون لا تفكر بالموضوع، لكن بعد مرور كم يوم تكتشف ان السائل الاحمر اللي شفته بالمقطع هو في الواقع دماء بشرية، وتكتشف انك شاهدت بهذيك الليلة جزء من جريمة مرعبة حقيقية. هذا السيناريو مو خيالي، هذا بالضبط اللي صار لمتابعين التيك توكر كلير ميلر، واللي شافوا بعيونهم دماء الضحية اللي كانت توها مقتولة. في اليوم راح نتكلم عن الجريمة البشعة اللي صارت، واللي تم نشر جزء منها بالتيك توك، وراح اعرض لكم بعض المقاطع اللي انتشرت لها. بالضبط اليوم راح نعرف قصة هالجريمة ومنو كان ضحيتها. خلونا نبدأ بالاحداث. في ولاية بنسلفانيا الأمريكية تعيش عائلة مكونة من الأب مارك والأم ماري وأختين، هيلين اللي عمرها 19 سنة وكلير اللي عمرها 14 سنة. عائلة ميلر تعتبر من العائلات المرفهة الغنية. هيلين وكلير كانوا يدرسون بأرقى المدارس اللي هي لانكستر كانتري داي اللي كانت موجودة بنفس الولاية، وكانوا الخوات أي شيء يطلبونه يجيهم وما يرفض لهم طلب أبدا، يعني مدلعين. واللي كان معروف عن العائلة أن العائلة كانوا مقربين من بعض، يعني ما في مشاكل، وهذا الشيء كان واضح جدا في حساباتهم مواقع التواصل الاجتماعي. بس طبعا مثل ما يقولون ما في اي شخص على الكرة الارضية عنده حياة مثالية، طبيعي في اشياء تصير. هيلين الاخت الكبيرة كانت تعاني من مشكلة صحية، وتم تشخيصها من صغرها بانها مصابة بالشلل الدماغي، واللي هو عبارة عن تلف في الدماغ قبل اكتمال النمو، وهالشيء يسبب مجموعة اضطرابات تأثر على حركة الجسم، واحيانا تأثر على النطق بشكل كبير، وفي بعض الحالات يفقدون النطق تماما. فالمصابين فيه يضطرون انهم يستخدمون عصا للمشي او كرسي متحرك في الحالات المتقدمة. ولو نبي نتكلم عن حالة هيلين فكانت جدا صعبة، ما كانت تقدر تتكلم، واذا تكلمت تقول جمل مو مفهومة ومو ثابتة، وبسبب وضعها الصحي هم صارت ما تقدر تمشي، فصارت طول الوقت على الكرسي المتحرك. فكانوا اهلها يساعدونها في اغلب المهام اليومية البسيطة، بحكم انها تحتاج لعناية كبيرة وفعلا ما تقدر تعتمد على نفسها ابدا. عائلة هيلين صاروا يهتمون فيها بشكل كبير، وخصوصا امها، وكانت علاقتها مع اختها كلير خالية من المشاكل، ما في اي مشاكل بينهم. ومثل ما قلنا هيلين ما تقدر تتكلم، فما كان يصير بينهم شجار او مشاكل مثل ما تصير بين الخوات، مشاكل هذه طبيعية. بل بالعكس كانت كلير تحاول تدعم اختها هيلين وتساعدها، وكانت تروح معاها كل مواعيدها مات الطبيب. واذا هيلين بيوم من الايام كانت تعبانة وما تقدر تروح المدرسة، كانت كلير تقعد معاها بالبيت عشان تكون جنبها اذا احتاجتها تساعدها. الحين خلونا مع بعض نروح لجزء مهم بالقصة، واللي هو حياة كلير في السوشيال ميديا. في بداية القصة ذكرنا أن كلير عندها حساب في تيك توك، وبالفعل كانت تنشر فيه مقاطعها باستمرار، وكان عندها حوالي 22 ألف متابع، واللي يعتبر رقم جيد. ومثل ما تشوفون مقاطعها عفوية، مرات تنشر مقاطعها مع والدتها، مرات مع أختها، مرات مع أبوها، واللي توضح أن علاقتهم لطيفة. ونلاحظ كذلك من وراء المقاطع شغفها بالأنمي والألعاب، وستايلها باللبس كان له طابع مختلف، أو البعض يعتبره غريب شوي. لكن شو اللي صار اللي خلى حسابها يتحول من مقاطع عفوية لمراهقة إلى مقاطع دموية لقاتل؟
شلون صارت القصة مظلمة فجأة؟ كل شيء تغير في تاريخ 22 فبراير من سنة 2021 لما تلقت الشرطة مكالمة مفجعة من منزل عائلة ميلر. وقت المكالمة كان الساعة 1 بعد منتصف الليل. لكن قبل ما نعرف محتوى المكالمة، هالمقاطع اللي الحين قاعد تشوفونها هي مقاطع من حساب كلير نزلت بحسابها قبل ما الشرطة تتلقى الاتصال. مو واضح منو اللي قاعد يصور أو شنو الهدف من هالتصوير. التصوير كان مبهم وغريب بالنسبة للمتابعين وقتها. وفي غضون 5 دقائق من المكالمة حضرت الشرطة لمنزل العائلة، وهني شافوا قدامهم المنظر الدموي المرعب. قربوا أفراد الشرطة من البيت واستقبلتهم كلير وملابسها كلها دم، كانت تنزف. منظر كلير يبين كأنها تو مسوية حادث من الدم اللي عليها، أو كأن في شخص هجم عليها وقاعد يطعنها. باختصار بجامتها البيضة متروسة كلها دم. الثلج اللي موجود حول البيت كان كله أحمر من الدم. فهني الشرطة دخلوا داخل البيت وما كانوا مستعدين للشيء اللي راح يشوفونه. أول شيء دخلوا الشرطة لغرفة هيلين وشافوا السرير مغطى بالدم وأرضية الغرفة كلها دم، مجزرة اللي صايرة. فهني الشرطي رفع المخدة وانصدم بمنظر هيلين اللي كانت مقتولة ومطعونة بوحشية. وتخيلوا معي السكين كانت ما زالت موجودة على رقبتها، ما انشالت وما زالت تنزف. وبالمناسبة لحد هاللحظة الأم والأب كانوا نايمين وما عندهم أي أدنى فكرة للشيء اللي صار. فهني الشرطة على طول استدعوا الإسعاف ونقلوا هيلين للمستشفى، يمكن يقدرون يسعفونها، رغم انهم عارفين ان ماكو امل نهائيا انها تعيش، لان حرفيا اللي صاير كان مجزرة ابدا مو جريمة عادية. المهم في تمام الساعة 4:36 دقيقة الفجر للأسف تم إعلان وفاة هيلين. في الحقيقة المكالمة اللي صارت بين الشرطة والشخص الثاني اللي بلغ عن حصول الجريمة كانت كلير، هي اللي متصلة بالشرطة. فاللي صار اتصلت بالشرطة وكانت تصرخ ومنهارة وتبكي وتقول لهم طعنت أختي، وتكرر هالجملة أكثر من مرة. بس للأسف ما تم نشر هذا التسجيل، لكن انذكر بالقضية وانذكر أن كلير كانت في حالة صدمة وهستيريا، والشرطة كانوا يحاولون يهدونها ويقولون لها اهدي وكل شيء راح يكون بخير. وبمجرد وصول الشرطة لمسرح الجريمة شافوا كلير ناطرتهم عند الباب، ومن كثر الدم اللي موجود على ملابسها اعتقدوا أنها هي مصابة بعد، يمكن صار شجار وهي انصابت، لكن في الواقع الدم اللي عليها كله اللي هي متسبحة فيه كله دم أختها. هي ما فيها ولا جرح لان اختها اساسا مقعده ما تقدر تتحرك او تدافع عن نفسها او تقاوم، بس من كثر ما هذه قاعده تطعنها دم اختها كله عليها، شيء بشع. شوفوا انا القصه هذه تعتبر من القصص اللي ما قريتها كلها وما ادري شنو اللي راح يصير بعدين، فانا تقريبا الحين قاعد اشرح لكم القصه وانا مو عارف النهايه، فاتمنى تكون النهايه مثل ما انا ابي، لان اذا ما كانت مثل ما ابي احتمال يصير بركان هني بالغرفه، لان الحين انا احس احداث القصه حيل قاعد تستفزني بشكل كبير، واتوقع انتم بعد نفسي. فخلونا نكمل القصه وان شاء الله تنتهي على خير، لان اذا ما انتهت على خير انا راح انهيها. محمد يعني شلون بتنهيها؟ كل تبن وكمل القصة. فالحين خلونا مع بعض نرجع بالزمن شوي قبل لا تصير الجريمة هذه بالضبط. اللي صار بالتفصيل بدون سابق انذار، دخلت كلير لغرفة اختها هيلين ومعاها سكين وبدت تطعنها طعنات متواصلة في الصدر والرقبة. والمحزن ان هيلين ما تقدر تدافع عن نفسها، ما عندها الفرصة انها تركض تنحاش. فهني كلير حطت على وجهها المخدة بعد ما طعنتها علشان ما تقول ولا كلمة او تصرخ عشان اهلها ما يسمعونها. لما تأكدت كلير انها خلاص نفذت مهمتها بنت الذين، طلعت لحديقة البيت ومعاها دمية وقفازات، وعلى الأغلب إنها كانت تحاول إن تنظف إيدها من الدم عن طريق إنها تمسك الثلج. بعدها اللي سوته كلير إنها مسكت تلفونها وفتحت تيك توك وبدت تصور هالمقطع هذا اللي شفناه وغرقت الدمية بالدم. فنزلت كلير هذه المقاطع المؤلمة وما حد كان يدري وقتها إن هذا دم بشري أو في الواقع دم أختها اللي توها انقتلت. طبعا بعدها تيك توك حذف المقطع لأن فيه مناظر دموية. وبعدها بفترة لما تم اكتشاف هالجريمة البشعة وإن هذه قاتلة سكروا حسابها بالكامل، لكن خلال هالمدة تخيلوا كسبت 11,000 متابع، واغلب الناس صاروا يحاولون يحللون مقاطعها السابقة ويدورون اي دلائل انها كانت تنوي تسوي هالجريمة. ففي احد المقاطع اللي نشرتها كلير في نفس يوم الجريمة كانت تظهر في المقطع وهي مستاءة من ابوها، وكاتبة تحت المقطع يجب على ابي التوقف عن فتح المحادثات، انه يشبه المثليين في بارات اليابان. بصراحة الكلام مثل ما انتم قاعد تسمعونه وتقرونه مو واضح هل كان بينها وبين ابوها مشاكل او كانت معصبة منه او انه مجرد مقطع عادي، لكن على اي حال خبر قتل كلير لاختها كان شيء جدا صادم لمتابعينها ولاهلها وللناس كلها، بالذات اهلها واصدقائها واهل المنطقة كانوا جدا مصدومين ويقسمون انها كانت بنت لطيفة ابدا ما كانت عنيفة او انها تنوي تسوي مثل هالجريمة وعمرها ما ضرت احد. وما يحتاج اذكر لكم صدمة الام والاب اللي قاموا بهذاك اليوم على خبرين سيئين وكل واحد اسوأ من الثاني، بنتهم اللي انقتلت ولا اختها اللي اقتلتها، يعني فقدوا بناتهم
التنتين بنفس اليوم، فكانوا بحالة يرثى لها. المهم تم القبض على كلير واستجوبوها، واعترفت انها اقتلت اختها، واعترفت كذلك انها بعد ما قتلت اختها طلعت صورت مقطع بتيك توك، بعدها كلمت الشرطة. وبحسب كلام اهل كلير قال للشرطة ان الامور بينهم كانت تمام، ما كان في بينهم اي مشاكل وكانوا يحبون بعض، وبالعكس كلير كانت حيل تساعد هيلين، وكلير ابدا شخصيتها ما كانت تميل للعنف، عمرها بحياتها ما علت صوتها. فشنو السبب اللي خلاها تسوي مثل هالشيء البشع وباكثر شخص هي تحبه اللي هي هيلين اختها؟ بعد انتشار القضية بشكل أوسع، الكثير من الأشخاص اللي كانوا يتابعون القضية قالوا آرائهم بالموضوع اللي قد تكون صحيحة وقد تكون خاطئة. بعض الناس قالوا أن كلير ممكن تكون حست بالغيرة من هيلين بسبب أنها كانت تحصل لكل اهتمام العائلة والأهل ودائما التركيز عليها بسبب الإعاقة اللي عندها، وممكن تحس بنوع من الإهمال، وكبر معاها الشعور من الطفولة أن هذا الشعور كان موجود عندها وقاعد يكبر معاها. تغار منها، الكل يهتم فيها، الكل يحبها، ما يرفضون لها طلب. ليش؟ لأنها هي مقعدة. ليش أنا ما حد يهتم فيني؟ ليش أنا أحس إنه يحبونها أكثر مني؟ هذا الشعور الغيرة يقولون إنه كانت من الصغر تعاني منه، وكبر معاها إلى أن صار قلبها أسود وقررت إنها تقتلها وتنهيها مرة واحدة. والبعض يقول إنه سوت كل هالشيء فقط لجذب الانتباه والشهرة وعشان تكسب متابعين أكثر. ندري إن في ناس عندهم هوس، ممكن هي تكون أحد مهووسين والمرضى اللي ممكن يسوون أي شيء عشان ينشهرون. وفي متابعين ثانيين حطوا اللوم كله على الأنمي، وإن كلير كانت حيل تتابع أنمي، وإن بعض الأنميز يكون في قتل وعنف، ويقولون ان اهتمامها بهالامور بالنهايه حولها لمجرمه قتلت اختها. شوفوا هالنقطه بالنسبه لي هذا المتابعين قالوها، لكن انا ما اشوفها السبب ممكن يخليها انها تكون قاتله. الكل يتابع انمي، لا نكذب على بعض. لكن في حلقه مفقوده وشهاده احدى صديقات كلير كانت توضح الموضوع اكثر. صديقه كلير صرحت للشرطه بانها قبل ايام من ارتكاب الجريمه كانت تتكلم مع كلير، وكلير قالت لها بهذاك الوقت ان عندها رغبه انها تنتحر، وانها بنفس الوقت ودها تجرب شعور القتل. الحين اللي فهمته صديقتها ان كلير كان عندها افكار انتحاريه. قالت صديقتها لما قالت لي هالمعلومه كنت اتوقع ان عندها افكار انتحاريه ودها انها تنتحر، مو حابه حياتها، لكن ما توصل بمرحله فيها انها تقتل اختها. في الواقع كلير كانت تعاني من اضطرابات عقليه، ويقال انها كل ما كانت تحاول تكلم اهلها بهالموضوع يتم اهمالها، ما يعطونها وجه لانه مو فاضيين لها، مركزين اكثر مع هيلين المقعده اللي تحتاج لهم. فكانوا يدرون انها تعاني من مشاكل عقليه، لكن مو ماخذين مشاكلها العقليه بجديه مثل عنايتهم بهيلين. يعني العائله قاعد يصير عندها مثل المقارنه، ليش ناخذها ونروح نوديها طبيب ونتعب وحاله هيلين اسوأ، هي اللي تحتاج طبيب اكثر، هي مشاكل عقليه ما قاعد تعاني بشيء من جسدها، مجرد افكار وحركات، فاحنا نهتم لهيلين احسن. فهذا غلط، غلط كبير. انا ما اقول لكم ان هذا تبريري لها انها تسوي هالجريمه، لا هي بالاخير مجرمه ولازم تتعاقب، لكن جزء كبير من هالجريمه هذه الام والاب اللي اهملوها. ادري ان الاهل دائما يبذلون جهد كبير علشان يعدلون بين اطفالهم، خصوصا لو كان عندهم طفل من ذوي الاحتياجات الخاصه، لكن اذا كان فعلا كلير قالت لهم عن المشكله العقليه اللي تعاني منها وتم اهمالها فهذا هو الخطا. الكثير من المستخدمين شاركوا تجاربهم، مثل انهم كبروا مع اخت او اخ يحتاج لعنايه، وقالوا ان من الصعب عليهم كاطفال انهم يتقبلون ان الاهل يهتمون فيهم بنسبه اقل، وانهم كانوا يبذلون طاقه كبيره كاطفال للعنايه بالشخص المصاب ويبذلون جهد عاطفي كبير. والحين يجي دور الاهل بانهم يحاولون يوازنون بين احتياجات اطفالهم. مشكله كلير العقليه ولو كانت ابسط من مشكله هيلين فهي محتاجه العنايه كذلك والعلاج، وتظل مهمه. ارجع واقول هالكلام هذا كله ابدا مو عذر للقتل، انا ما اعذرها ابدا، وانا بطل شبدي من بدايه القصة وقايل لكم، لكن تقريبا حسيت ان المفروض الاهل يعتنون فيها، بالذات انها قالت لهم مشكلتها لكن ما اهتموا. وكذلك ما اقدر احط اللوم على العائلة بعد، لان كلير بالنهاية هي قاتلة، اقتلت انسانة بريئة بدون ذنب، ومنو؟ اختها. الكثير من المتابعين بتيك توك تركوا القضية وصاروا يمدحون جمال كلير. هني عاد السخافة، عاد هني السذاجة، هني المرض النفسي. واليقهر اكثر ان في البعض وصل فيه الوقاحة انه ينشر اللقطات الدموية اللي نشرتها وينشر صورها كأنه فيلم، كأنه لقطات من فيلم، حب اللقطات خذاها ودمجها وسوى لها تصاميم. انا ما ادري هذول اللي يصممون بتيك توك البعض، انتم العقل هذا عندكم كذي يعني استخدامه بالنسبه لكم غير عن استخدام الناس الطبيعيه مثلنا. احنا نستخدمه لامور معينه، بس انتم شلون استخدامكم انا ما ادري. يعني انكم تاخذون مجرم وتطلعونه بطل ويكون هو مجرم قاتل. في سفاحين، يعني شفت سفاحين سويتهم ابطال بعينكم، تنشرون فيديوهاتهم وصورهم وسويت بات سايكو. انتم ايش فيكم؟ يعني مرات احس لما العقول توزعت على البشر هذول ما توزع لهم شيء، لان كل شيء يشوفونه بالحياه عباره عن فيلم. هذا الشخص سفاح قتل مليون شخص، تمام، ما يهمنا، ناخذه ونسوي بطل ونحط اغاني عليه ونصير فانز حقه. زين
ان هذا قتل مليون شخص، لا عادي، اهم شيء وجهه حلو عاجبنا. فمثل هالموضوع هذا صار مع كلير، فانزاتها كثروا لما دخلت السجن. لا بالعكس، يمكن هي ما كان عندها فانزات، بس فانزاتها جوها بعد ما قتلت اختها. شيء غريب، عالم غريب. شخص حقيقي فقد حياته، عائله تفككت من بعد هالحادثه، جريمه بشعه صارت بهذاك اليوم، وهذول يتصرفون بفوضويه. المهم خلونا نرجع لكلير. الحين قوانين بنسلفانيا صارمه جدا بخصوص القتل، فيتم التعامل مع القاتل ومحاكمته كشخص بالغ، وفي القانون عندهم يصير ما في استثناءات اذا كان القاتل تحت السن القانوني او فوق السن القانوني، كلهم يتعاملون معامله واحده، واللي هي يتم الحكم عليهم اما بالاعدام او السجن مدى الحياه بدون امكانيه للافراج المشروط. اما بخصوص كلير فقاعد يحاول محاميها للدفاع عنها واثبات انها فعلا كانت تعاني من مشاكل عقليه، وقدموا الدفاع احتماليه باصابتها بالجنون، وفي حال تم اثبات هذا الشيء راح يتم تخفيف الحكم عليها. ولكن الى الان ما زال ملف القضيه مفتوح وما تم الحكم على كلير، او بالاصح ما تم نشر اي تحديثات جديده عن قضيتها. اما اذا تم ادانتها فراح يتم الحكم عليها اما بالاعدام او السجن مدى الحياه. نشرت مدرسه لانكستر داي بيان حزين جدا تقدم فيه العزاء للاب والام. في الواقع ما في شيء يقدر يخفف الالم عن الاهل اللي فقدوا 2 من اطفالهم بنفس الليله، فقدوا وحده قتل وفقدوا وحده بالسجن، هذا غير انهم شهدوا المنظر المرعب بعيونهم. ما حد يقدر يفهم او يتخيل الالم اللي حسوا فيه، وانهم الحين مضطرين انهم يكملون حياتهم كشخصين فقط بدون اطفالهم، كانهم ما كانوا عائله تتكون من 4 افراد. قصه مقتل هيلين فعلا حزينه، خصوصا ان القاتله اختها، اكثر شخص حبته وثقت فيه واعتقدت انها سندها بالحياه. والمحزن اكثر انها ما قدرت تقول كلماتها الاخيره، ما قدرت تلومها او تصرخ او حتى تدافع عن نفسها. فبس لهني انتهت قصه اليوم. هذه كانت قصه القاتله كلير، المشاعر متلخبطه، فاتمنى اقرا ارائكم بالقصه. فبس اذا عجبكم مقطع اليوم لا تنسون تسوون لايك وتنشرون المقطع بكل مكان اذا حابين تدعموني، ويعطيكم الف عافيه واللي جاي احسن.